خويا انت من وين؟ من الفلوجه. حيا من الله. الفلوجه، من الفلوجة. الانبار، لابسه خليجي. 100 هلا على الراس. بنين، ابى اخذ عمره عشانك، عشان ادعي لك. انت من وين بنين؟ من وين اني؟ انا عراقية وشيعيه وعلويه، رب الاساس اني. وسلم. الاساس مال العراق. بحالك بحالك. ووك، لا دوري احد يدعي لك. عمري، وانت شنو؟ حسحاس حسحاس، شوف لي اياه، هذا شبيه يضحك هذا؟ هذا هو اي. يعني انت عراقي صاعد وياي، شو عرفك وانت ونعم. تخلي ونعم. هذا يضحك علي؟ لا، هذا هو يضحك، هذا هو يضحك. انا اضحك كذا يعني. مو قرقاز. انا بحكي لك. يا بنين، يا بنين. والله يراد لك. انا حاليا نفسكم بس متابعة. والله بنونه احلى انسانه والله. والله واضح علي الالحن. باخلاق. بنونة. بنين بنين. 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 البث بنين. بالتيك توك عبارة عن ضحك او شقه، وهذا لا هذا عراقي ولا هذا سعودي ولا هذا اجنبي ولا هذا يهودي، هذا هنا ضحك. بس هذا البث حق ضحك. ايه، ضحك، لا عراقي ولا مدري شنو. مجال حس حس. ضحك وقصف. حس حس. بيك يابا، بيك. يوم الساعة قلت له اندعي لي، ضحك. هسه قلت علوية شيعية، ضحك. مو هو جاي يضحك على شغلات انه يسلط عليها الاضواء، اكو شغلات ينضحك عليها، لكن ذن ذكرتن الثنين غلط. واحد يقول حياك الله، اهلا وسهلا، مو يضحك، ما يصير. لمزة. انت تعرف احنا العراقيين شلون نكون اسره على هيك كلام. انا من قلت له اندعي لي ببيت الله، لا هسه يقول ان شاء الله، مو يضحك. من قلت له علويه وشيعيه اساس البلد انا وعراقي، قل لي حياك الله، اهلا وسهلا، مو يضحك يعني. إيه. قاعد يتمهزل على الكنية اللي جاي اذكرها يا إيه. حس. ما تمهزلت. لا لا، ابن جاوي. لا. ناقشني. لا والله انا احنا جاي نعرف. فدوى لقلبك، فدوى لقلبك انت، بس سؤال راح يا أجاوبك. حبيبتي حنا لا لا لا، فهد فهد اقف، راح اجاوبك بكلام الاجاويد. انت قاعدة خليه يحكي هو. انت قاعدة بديوان، طب هذا ديوان لو توك توك؟ هذا توك توك، يعني لا ديوان ولا اجاويد ولا معابيد. فدوى لقلبك، هنا وانت هنا تتحملين، هنا تتحملين كل شيء. فدوى لقلبك، عندك لسان، اقعدي، لا تدخلين امور شيعه وسنة وما ادري شنو، ولا بلد ولا هاي. فدوى لقلبك. لا، ما تقدر عندنا شيعة تنزلين. وسنة، احنا كنا لا تسوين طائفية يا بعد قلبي، يا بعد روحي، صعدتك احتراما لك، بس طلعت صدق ما تستاهلين، انزلي. فدوى ولي لقلبك. ولي ولي. انزلي، طيح على حظك والله حظ ولي. صاحبك صدق يعني خايف. حظك انت. يلا.